وعليك المصير على رسولنا محمد الصلوات. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله تعالى وسلم وبارك على رسول سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. يا الله يا الله يا الله يا سبحان يا سبحان يا سلطان يا سلطان يا رحمن يا رحيم يا حنان يا منان يا أمان يا ديان يا حميد يا مجيد يا كريم يا الله. سبحانك سبحانك أنت ربنا الله الغني الحميد ونحن عبيدك العاجزين الفقراء الضعفاء. اللهم يا ربنا يا الله بقدرتك علينا اعف عنا واغفر لنا وارحمنا وأن عجزنا وقو ضعفنا واغفر لنا خطيئاتنا وآثامنا يوم الدين وعافنا واشفنا من جميع الأمراض والأسقام والأسكار رزقا واسعا الذي ما له النفاد. يا واسع الله انت خير الرازقين. اللهم انت القائل جل من قائل العليم قلت استغفر ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. اللهم نستغفرك نتوب اليك نحن عبيدك الخطائين العاجزين الضعفاء مكرمين بعجزنا وضعفنا وبخطيئاتنا واثامنا وذنوبنا ونستغفرك نتوب اليك يا رب شفعنا بسيدنا محمد صاحب الشفاعه والوسيله اليه نتوسل برسول الله اليه فاشفع لنا يا رسول الله عند المولى العظيم يا نعم الرسول الطاهر. اللهم شفعه فينا بجاه عندك يا كريم رسول الله صلى الله عليه وسلم نستغفر ونتوب اليك. يا سيدنا رسول الله استغفرنا لله عز وجل. يا ربنا نستغفرك ونتوب اليك ونطلب منك يا الله ان تغفر لنا انك انت الغفور الرحيم. تب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا خطايانا واثامنا يوم الدين وفي كل لحظه وحين. ثم رجعنا الى الله نتوب الى الله يوم توبه استغفر الله. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أسقنا الغيث سقيا رحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث سقيا رحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث سقيا رحمة واجعلنا من الشاكرين. لك الحمد على ما سقيتنا ولك الحمد على ما أوليتنا من نعمة وبركة يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل السماء علينا مدرارا. اللهم أنزل علينا من رحمات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم أنزل السماء علينا مدرارا. أسقنا الغيث يا أرحم الراحمين. اللهم أجل الأنهار والآبار وأفض الآبار ونبع العيون يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا وأسق عبادك ونباتاتك وحيواناتك وخلقك فإن خلق من خلقك محتاجين لمائك ولرحمتك ولبركاتك يا أرحم الراحمين. بحرمة صاحب البركة عندك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا تحرمنا من رحمات السماء ولا من بركات الأرض ولا من بركات وفضلك ومنك وإحسان بركات النبي فضله مني وإحسان يا أرحم الراحمين. بحق كافا يا عين صاد بحق حاميم عين سين قاف إياك نعبد وإياك نستعين يا حي يا قيوم. الله لطيف بنا ألطف بنا يا الله ألطف بنا يا الله ألطف بنا يا الله بما أنت له أهل وليس بما نحن أهل يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم صلاة تنجينا بها المسلمين من جميع الأهوال والآفات تقضي لنا بها جميع الحاجات ترفعنا بها من جميع السيئات ترفعنا بها على الدرجات تبلغنا بها أقصى الغايات جميع الخيرات في الحياة بعد الممات. اللهم صل على سيدنا محمد من بوجهه يلقى الغمام فأسقنا بوجه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم برحمته وبركاته عندك يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث سقيا رحمة بمحبتك للنبي محبة النبي لك يا رب وحرمة للنبي صلى الله عليه وسلم. اللهم أسقنا الغيث سقيا رحمة ولا تجعلنا من القانطين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا
على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا واغفرنا وعافنا واعف عنا وفهم بنا واغفرنا وارحمنا واحفظنا وتوفنا على دين الاسلام والايمان وحسن الخاتم وكلمتي الشهادتين واسقنا الغيث سقيا رحمه ولا تجعلنا من القانتين واجعل قبورنا موضع ثم يهاد الجنه. ربي اغفر وارحمنا خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه اجمعين. فقد سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحه.